اهلا وسهلا، الحمد لله على السلامة. براء. شكرا هواي على شلون؟ شنو واسطتك؟ واسطتك شنو؟ انت زبيدي، دقيقه، من عندكم لا لا لا. بالبرلمان؟ لا، وقف وقف. من عندكم بالبرلمان؟ مو واسطة. لا. يعني هو جهد شخصي وصارت صدفة، ما أعرف شلون أفهمك إياها. بالبداية أنا كنت أصلا يعني أحاول إنه أوصل هذا المكان، يا أكون إعلامية أو ممثلة، لأنه هذا يعني حلمي وهدفي كان، بس اثنيناتهم ما صاروا، وأنت تتذكر اثنيناتهم ما صاروا أحمد. مال ممثله، اي على ايدي انا، الله يشهد، اي والله. اكو لغط انه انت منفصلة لو متزوجة وعندك جهال، وانا ما اسال هاي الاسئلة بالغالب. أي. بس انت اكو هواية ضجه عليك على هذا الموضوع، هوايه، لا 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 لا. صح، وهواية عناوين باليوتيوب وهواية مقالات دا تنكتب، ما أعرف من دا يكتبها، وأشوف إنه كاتبين أشياء.